أهلين، كيفكم؟ بالفيديو هذا راح أشارككم فلوج كيف طبخت كيكة. طبعا أنا والكيكات خطان متوازيان لا يلتقيان. مرة ما أعرف أطبخ الكيكات ودايم أجيب فيه العيد، بس هالمرة قلت إنه لازم أجرب وصفة جديدة، وصفة يعني واضح إنه بتنجح إن شاء الله. وقلت بصور عشان يعني حتى لو جبت العيد قلت بنزله. وبما انه قاعدين تشوفون الفيديو فيعني انه الكيكة نجحت. طبعا اول شي زرفت سيارة ابوي ورحت جبت الاغراض اللي كانت ناقصتني، والحين بجهز هذا شو اسمه يا ربي، قالب الكيك. بجهز قالب الكيك. راح اقص دايرة من ورق الطبخ. اليوم بس انا واختي كنا في البيت، الباقيين طلعوا مشوار، فقلنا ليش ما ننمي مهارات الطبخ عندنا ونسوي كيكة. وزي ما تشوفون المهم قصيت الدائرة هذه، والحين لازم أحطها على القالب. بجيب زبدة من الثلاجة، يعني ما تكون ذايبة. راح أحط الزبدة وألصق عليها ورق الزبدة، زبدة وألصق عليها ورق الزبدة. وراح أسوي نفس الشي بالأطراف. أحط أول شي الزبدة وعليها هذا ورق مستطيل. طبعا القالب تعلمت من أخطائي السابقة إنه أول شي قبل لا أبدأ بالوصفة لازم أجهز القالب، لأنه لما تسوين الكيك وتخلطين البيض وكذا ويصير يعني فلافي، إذا تركتيه لفترة راح تخرب. فلازم يعني بسرعة خلطتي تحطينه على القالب وتدخلينه الفرن. فعشان ما أضيع الوقت بعدين على هذا تجهيز القالب سويته الحين. شفتوا؟ دايم لازم تتعلمون من أخطائكم، وأحسن من كذا لازم تتعلمون من أخطاء الناس. بالنسبة للوصفة راح أحط كل المقادير في صندوق الوصف، والطريقة يعني تشوفونها في الفيديو. فزي ما تشوفون أول شي خلطت البيض مع السكر، راح أخلطه كويس لين السكر تقريبا يذوب. طبعا ما راح يذوب للنهاية، بس يعني لازم يكون خليط متجانس، يعني نخلط البيض والسكر زين. وبعد ما خلطناها نجيب صحن ثاني نحط فيها موية حارة، وراح نحط خليط البيض والسكر على الموية الحارة، وباستخدام المضرب اليدوي راح نخفقه لين يصير بهذا القوام الأبيض. وعلى طول نشيل الخليط الأبيض هذا ونجيب صحن ثاني نحط فيه الزبدة والحليب ونحطها على الموية. بس انتبهوا، لا الموية مو لازم تلمس الزبدة ولا الحليب، يعني نخليها عشان تذوب. عبال ما نسوي الخطوات الباقية اللي هي نجيب المكونات الجافة نخلطهم، لازم ضروري ننخلهم مع بعض. ونخلطهم ضروري في هالخطوة نخلطها بشويش وبالراحة عشان الفقاعات ما تروح وما تخرب علينا العجينة. طبعا الأحسن أن نخلطه بملعقة سيليكون مو بهذا، عشان كذا نغير. وبعد ما خلطناها نجيب الزبدة الذايبة مع الحليب وناخذ شوية كمية قليلة من الخليط نحطها على الزبدة. ليش نسوي هالحركة؟ عشان الزبدة دافية وأقرب للحارة، لأنه تركناها في موية حارة، فما ينفع نصبها على البيض المخفوق، راح تخرب العجينة. فعشان كذا نبرد الزبدة ونرجع نصبها على الخليط ونخلط. وكذا خليط العجينة جاهزة. نجيب القالب الجاهز اللي جهزناه في البداية ونصب الخليط من ارتفاع عالي شوي عشان الفقاعات الكبيرة تروح. وبعدها نعطيها ضربتين ثلاثة على الطاولة كمان عشان نتأكد من انه ما فيها فقاعات كبيرة، ونحطها في الفرن
طبعا تفاصيل درجة حرارة الفرن والوقت راح أتركها لكم في صندوق الوصف. وهذا شكل كيكتي بعد ما طلعتها من الفرن. للأمانة توقعتها بتكون مرتفعة أكثر من كذا، بس الظاهر إنه قطر القالب حقي أكبر من اللي مفروض يكون، يعني حق هالكمية، فعشان كذا على السريع سويت واحدة ثانية. والحين كل واحدة فيهم راح أقسمها إلى نصين بهذا الشكل. والحين راح أبدأ أسوي الكريمة. بصراحة هذا أكثر بارت يوترني وأكثر بارت أجيب فيه العيد، بسبب كريمة الخفق اللي المفروض تنخفق بس ما تنخفق معايا، دايم أجيب فيه العيد، فعشان كذا ما أسوي كيكات كثير. المهم الوصفة تقول جيبي سكر باودر وحطي عليها كريمة الخفق واخلطي. طبعا أول شي بخلطه باستخدام ملعقة السيليكون، وبعدها راح أضيف الكريم تشيز وراح أخلطه باستخدام المضرب اليدوي. وهنا جبت كريمة الخفق وسكر، والمفروض أخفقهم لين يصير قوامه كريمي، لكن لم تزبط معنا لذلك كنسلنا وبس استخدمنا هذاك الكريم اللي سويته مع الجبن. والحين راح أبدأ أجمع الكيكة. أول شي طبعا لازم نشربها، شربوها باللي تبون، ممكن شيرة ممكن حليب. هنا أنا سويت حليب مع كاكاو، وراح أشرب الكيكة عشان تطلع ناعمة وخفيفة ولذيذة، باختصار عشان ما تطلع ناشفة. والحين بحط الكريمة. طبعا الكريمة حطيتها في كيس الطبخ أو إيش يسمونه، المهم حطيتها في هالكيس وراح أحطها على الكيكة. هو النية إنه الكريم الثقيل ذا أستخدمه حق التغطية، والحشوة تكون من كريمة الخفق والسكر اللي كانت المفروض تصير كريمية بس ما نجحت، فعشان كذا راح نستخدم هالكريم حق كل الكيكة ويا رب يكفي. هنا حطيت العجينة الثانية وكمان راح أشربها باستخدام الحليب والكاكاو، وراح أحط الكريمة. ونفس الشي نسويه بالقطعة الكيكة الثالثة، نشربها ونحط الكريمة. وهاكم خلص النص الأول من الكريمة، باقي كمان نفس الكمية. يا رب يا رب يكفي، يا رب يكفي حق التغطية. وهنا حطيت الأخيرة، وسمعت من واحدة تقول إنه لازم نشيل هذه الأطراف اللي هي تكون قاسية شوي، يعني نخلي الكيكة تكون ناعمة من كل الجهات. بس للأمانة ندمت إني سويت هالحركة. ليش؟ لأنه كمية الكريمة عندي قليلة، فهو المفروض يعني أحط التغطية الأولية وأحطه بالثلاجة وبعدها أغطيه مرة ثانية. هذا اللي سمعت، هذا اللي شفته في اليوتيوب، بس بما إنه الكمية قليلة فما كفت حقت إنه أغطيها مرتين، فندمت إني سويت هالخطوة للأمانة. ويلا نبدأ نغطي الكيكة بهالكمية الفقيرة من الكريمة. طبعا الفكرة في بالي كانت أحلى من كذا، كنت أظن وخاب ظني. المهم إني سويت يعني إنه تغطية أولية وحطيتها بالثلاجة، ولين هالخطوة أخذ مني نص يوم. يعني بديت تقريبا الساعة 10 الصبح وخلصتها على الساعة 3 أو 4، وهذا لسه وأنا ما غطيته ولا زينته. طبعا زيادة على كذا لوية التصوير والحوسة هذه، أصلا عادي، أهم شي الطعم. طبعا زي ما تلاحظون إضاءة الفيديو تغيرت لأنه طلعت الكيكة في المساء بعد ما الشمس غربت. وهنا قاعدة أغطيه.
والتغطية كمان أخذت مني وقت طويل عشان أضبطه، نوعا ما يعني ضبطت. والفكرة في بالي كان إنه أزينه بشكل غير، بس والله تعبت. فعشان كذا جبت شوكليت، ذوبته، حطيته جوا بكيسته، حطيته جوا موية حارة، وقصيت واحدة من أطرافه وقعدت أسوي هذه الأشكال. ومن فوق قعدت أرسم خطوط عشوائية زي كذا. بصراحة أحس شكله لا بأس به، حلو. وبعد ما خلصته حطيته بالثلاجة، لأنه سمعت أو قريت إنه لازم الكيكة تقعد بالثلاجة شوي، مو شوي يعني كم ساعة قبل لا ناكله، عشان مدري ليش، يمكن يتشرب أو مدري ليش. وهذا هو شكل الكيكة النهائية. خلونا نذوقها مع بعض. أنا لحالي بذوقها، أنتم ما راح تذوقون. شوفوا شكلها من جوا حلوة، بس كمية الكريمة كانت مفروض تكون أكثر، بس يلا ما عليه. أهم شي الطعم. نسوي لنا شاي نروق، وبسم الله.